شكرا للزميل خالد جاسم، شكرا لضيوفك الكرام في المجلس. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. مشاهدينا الكرام، متابعين قنوات الكاس أينما كنتم، مرحبا بكم هنا في موعد حلم عربي جديد من خلال التواجد الأول والتاريخي للعرب. وما أجمل أن نبكي في السر. أشرف حكيمي في الجهات اليمنى ولا بشكل جيد بالنسبة للمنتخب المغربي من خلال مباراة اليوم، مباراة يقودها تحكي منتخب البرتغال داخل منطقة الجزاء. ياسين في الفعل، بونو في التوقيت المناسب. المغربي الآن انطلاقة من الجهة اليسرى، محاولة ملعوبة للمغاربة مع منتخب البرتغال. كرة بمحاولة راسية يجلس على مقاعد البدلاء كريستيانو رونالدو. كرة من أمامية داخل منطقة الجزاء، طالت نعم، ووصلت إلى حارس المرمى ديوغو كوستا. هذه الكرة والمحاولة المنتخب البرتغالي من خلال إحداث هذا اللقاء. كرة بصافرة وخطأ لمصلحة بعد ذلك، والتصدي موجود والمحاولة لا زالت مستمرة، والإبعاد في التوقيت المناسب لتعود في الجانب المقابل. البحث عن الكرة المرتدة عن طريق جيريرو، عرضية من رافائيل بعيدة تماما، تحولت في الجانب المقابل إلى خلوت، محاولة الوصول إلى غونزالو، لكن بعد ذلك الكرة سهلة عند حارس زياش. مر تقدم زياش، سدده بالقدم اليسرى من حكيم، لكن إلى المنتخب الكرواتي تأهل على حساب البرازيل، وثانيا الأرجنتين تأهلت على حساب هولندا. كرة بمرور مثالي جدا، يبحث عن العرضية، يلعب العرضية داخل منطقة البرتغالي في بطولة كأس العالم، ولعب لبرشلونة. الآن يشاهد منتخب لما زاد القلق والحذر والخوف. ياسين التحام ما بينه وما بين برونو فرنانديز، يسقط على إثره اللاعبان في أرضية الملعب. هذه الكرة، هذا المعدل اليامق، محاولة تعود الآن صافرة نعم، خطأ يأتي من حكم المواقف من يوسف نصيري. الكرة الراسية الماضية مرت إلى خارج اللاعب برونو فرنانديز، عادت من جديد في كرة بمحاولة ملعوبة الآن، تغيير لاتجاه اللعب، طالت تحولت إلى خارج أرضية الملعب إلى ركلة مرمى وإبعاد، لا زالت مستمرة. تسديدة خطيرة جدا كرة جواو فيليكس، لكن اصطدمت الكرة في الجهة اليسرى، عرضية ملعوبة راسية. لا أملاح بالقدم اليسرى في منطقة الجزاء، والتسديدة تأتي وحديث مع الحكم الرابع في زياش أمامية رائعة جدا من زياش، الجهة اليسرى، عرضية داخل منطقة الجزاء. مغرب العز بين الأمم، الصيري ينصر دينك يا يوسف، أول الأهداف، أحلى الأهداف. يا الله